عرفتي المراة امتى كتكبتها وكتقفرها مع راجلها؟ هي ملي كيوصلوا لها حتى المعدة وكتقول ليه، ويقول لها مثلا شوفي راه ما بقيتش كنحس بوالو، هذاك الشيء عندك وساع. تقول ليه بزاف عليك، على حيك، انت اللي عندك صغير. كوني اكيدة انك قفرتي على راسك. تقدر تلقاي هذه الجملة هذه في بزاف ديال les groupes. والا مشات قال لك وطيح من قيمتك، حتى انت قولي لي راه انت اللي عندك صغير، ماشي انا اللي عندي كبير. الا مشيتي تقلتي لي هذه الجملة هذه، كوني اكيدة انك حكمتي على العلاقة ديالك بالفشل، صافي تقبتي الورقة وكحلتيها. والله القسم. غنقول لكم علاش. لانه منين يقول لك بحال هكا، لانه بدا هو عاش مجوج باش تكون عنده علاقة زوينه، عاد من بعد الاولاد والاسرة وكذا وكذا. ولكن هو علاش هو شاري الدار وشاري الطوموبيله وخدام وكيضرب تماره وكيدير هادشي كامل؟ باش يتزوج، باش تكون عنده واحد الانثى زوينة في الدار، فهمتي؟ قبل ما يكون اب، قبل ما يكون عنده des responsabilités، قبل ما يكون عنده بزاف ديال الحوايج، كيكون باغي عنده عروسه في الدار. alors من حقه انه يتمتع. منين انت كتقولي ليه بحال هكا، عارفه راسك راه قفرتيها. لانه الحل ماشي تقول تجاوبي بحال هكا وكتنقصي لي من الرجولة ديالو. الحل هو انك كيخصك ديري واحد الرياضه. هاد الرياضة هذه مش نقول السمية ديالها، تقدروا تدخلوا لجوجل وغنخليها لكم في les commentaires. غادي تدخلوا لجوجل وغادي تشوفوا هاد الرياضة هذه. كديرها بحال كتحبسي pipi، كتكون هكا كتقصحي les muscles، بحال les muscles اللي كيكونوا في الدراع، بحال les muscles اللي كيكونوا تما، كتقصحيهم وكتولي عندك هذيك البلاصة زوينه. هذه النقطة الاولانيه. الا دوزتي واحد مثلا 6 mois كاع، نقولوا le maximum 6 mois، وما وقع لك والو، ما حسيتش بالتحسن، هو ما حسش بانه داكشي ولا مزيان، ديك الساعة تقدري ديري واحد l'opération اللي هو الا قلتي لي عطيني الفلوس غادي يعطيها ليك، لانك انت واحد الانسانة ما طيحتيليش من الرجولة ديالك. اما تخرجي للعيب وتقولي لي بحال هكا، عاد تقولي لي راهي فلوس، هو اللي غادي يعطيك. المهم غادي تمشيو غادي ديروا واحد l'opération. شنو هي؟ غديروا opération بالليزر، كيتنفخوا هذوك العضلات. صافي، ملي كيتنفخوا هذوك العضلات هو كيولي كيتمتع وانت كتمتعي وكلشي كيتمتع والعالم زوين. صافي، surtout انك تقدري ديري هادشي من بعد الولادات المتكرره، كيكون عندك واحد شوية ديال الاتساع، من بعد كترجع الامور لبلاصتها. ولكن بعض المرات كيكونوا شي ازواج ما كيكونوش راضيين على العلاقه، ومن حقه يكريتيكي ومن حقه يقول داكشي اللي بغا، ماشي يسكت. هذيك القضية انه يسكت وما يقولش وما يقلقش وما يديرش، هو اللي كتخلي الراجل انه اما كيخرج للزنقه، واما كيعاود يتزوج مرة اخرى، واما كيعيش في اكتئاب حياته كامله. لانه راه الراجل هذيك هي اول حاجه كتكون بينك وبين بينه، هو هذيك اللعبة زدق داك. هادشي اللي كاين. لذلك تقبليها، واخا ما غادي تصرف لك، ولكن تقبليها وتقبليها، اللهم تقبليها ولا تردي عليه. اما منين يقول لك هو الراي ديالو وانت تنوضي تطلبقيه وتقولي ليه لا حيك، راه انت اللي عندك قتل الببوشه، انت اللي عندك صغير، وانت عارفه انه ما عندوش وقت الببوشه، وانت عارفه انه راجل، وانت عارفه انه مزيان. يعني ما كنهضرش انا على دوك اللي عندهم مرض ولا عجز ولا شي حاجه، انا كنهضر لك على راجلك اللي هو normal وعنده داكشي normal وعنده بوندا normal وعندك شي مزيان، وانت كتقولي لي بحال هكا هكا. اذا انت كتقلبي على الصداع، اذا انت كتقلبي على المشاكل. والراجل علاش كيحس بالرجوله ديالو مع مثلا وحده اخرى؟ لانه كتبقى تقول لي واو، it's perfect، داكشي عندك ناضي، هذا هذا. انت ملي تقولي لي بحال هكا، صافي ما غيبقاش يحمل يتواجه معاك، صافي غيقول هذه اصلا كنبان ليها انني انايا عندي داكشي صغير. اذا هذه صافي ساعتها سالات. راه كاينين شي وحدين شي رجال، حيت كل واحد والشخصية ديالو، كيف ما كاين شي واحد مثلا شخصيته ضعيفه، كاين شي واحد شخصيته قويه، كاين شي شخص الشخصية ديالو متفتحه، كتاب منفتح، كيقول لك شي كاع اللي في قلبه. وكاين شي نوع اللي هذا هو le pire، انه خصوصا مثلا برج العقرب مثلا تيكون واحد الشخصية اللي كيضرب الطم، كيضرب غير من التحت، يقدر يمشي ويدير داكشي اللي بغى يديرو بلا ما يتصادم معاك، فهمتي؟ يقول بلا ما نجرحها، خليها خليها، ويمشي ويدير الواو الكحلين وانت ما كايناش في هذا العالم، واش فهمتي؟ داكشي علاش من الاحسن ديري بالنصائح اللي قلت لك وما تستهينيش بهم، وما تقوليش هادي علاش دايرة النقاب وكتهضر بحال هكا. ماشي شغلك في الشكل ديالي، ماشي شغلك في الشكل ديالي، ماشي شغلك في الحياة ديالي. المهم هو le concept ديالي، المحتوى ديالي، وهادشي اللي كنقول بفمي. سمعي غير الصوت ديالي، سمعي غير الصوت ديالي. من الاخر هادشي اللي كاين. كنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو في les groupes ديال العيالات باش يستافدوا من هذه القضيه، لانه كاينين شي بيطاسات، كاينين شي باترونات كينصحوا العيالات نصائح خايبين، والله العظيم الا تيخرجوا على العيالات. كتقول لها راجلي دار ليا طلقي، عجوزتي دارت ليا طلقي، راجلي جرح ليا مشاعر ديالي طلقي، راجلي خاني طلق. دغيا هما عندهم ديك الطلقي هانيه، خانك خونيه، دار لك فعلي ليه، قال لك قولي ليه. لا اختي، ماشي كلشي كيكون بحال هكا. ما الا جاوبتي هذا لا يعني انه شخصيتك قويه. الا جاوبتي هذا لا يعني انك انت صافي باش تنتيا زعما رديتي دقتك، بالعكس هذاك يعني انك قفرتيها على راسك. كنقولها وكنأكدها. وكنعاودها، الا كان راجلك normal وانت ولدتي وقع لك مشكل، عالجي راسك ونعالج راسي قبل ما يقولها لي، لانه كيف ما هو كيحس كتكوني انت كتحسي قبل ما كيكون هو تيحس. كنهضر مع المتزوجات. اما الا كنتي واعرة وكنتي محظوظه، هو انك تكوني مازال يلاه مخطوبه ولا يلاه مقبله على الزواج وتفرجي في الفيديوهات ديالي، واو، حيت هادو غادي يكونوا في طبقه من ذهب. البنات المقبلين على الزواج، قسما بالله تعيشي هكا.